مرحبا بناس سطيف. مرحبا بك اختي، مرحبا بك. الوالد والطفل صحاب ياسر يا بارلي. اي برشا. تحكي لبوك كل شيء؟ كل شيء. انت معرس ولا؟ اي، معرس. donc كي معرس، اول ما معناها باش تاخذ المراة اللي باش تكمل معاها حياتك، مشيت لبوك حكيت له ولا مشيت لامك اللي حكيت له؟ شكون حكيت؟ مشيت لبابا حكيت له. اه، شنو باش يحكي لنا؟ يضحك هو. ايش قال لك؟ إيه، قال لي يا ولدي عندي هاي البنية اللي نحب نديها ومشينا لبوها، حاولناها ثلاث مرات، اربع مرات، بالسيف مدانا. ايش عامل من عامله؟ علاش بوها ما عطاكش من المرة الاولى؟ كانت مازالت صغيرة شوية تقرا. وشغل صعب، انا شوف صعب، بعد سهلت ان شاء الله، والحمد لله على كل حال، تزوجنا وصاي. واي معنا دوك، واي معنا. وهو مش عامل في العمايل هذاك، علاش بوها ما حبش يعطيها؟ الحقيقة الحقيقه. لا، الناس لازم تسال قبل وتشوف الوضع تاع les jeunes كيفاش ولاو. الوقت. صعبت الدنيا شوي. مش كيف كيف. والظروف. باش تقبل direct ما possible. لازم تسقسي، لازم تشوف. الظروف تاع الراجل كيفاش. شغل شوية صغار ثاني، en même temps مازلنا صغار، تسمى من الاحسن بعقله يشوف معاه. تو ترى فيه بتاع انه يتحمل المسؤولية بتاع الدار والمراة والصغار؟ كما تعرف، كما قلت انت، مش كما قبل كما توا، برشا حاجات تبدلت وخاصة الميزانية تبدلت. صحيح، والاب ثاني، الاب تاع المراة ثاني لازم كي يمد، لازم يدنق للبو ثاني كيفاش مداير، ويدنق للعائلة كيفاش مدايره وكل شيء. كان ياسر قريب. ضمان ضمان ما عندي، لازم نضمن. bien sûr. الوالد هو اللي يضمن. اكيد اكيد. وانت مشرف الوالد اكيد، ما دام ضمن فيك انت مشرف. اكيد 200%. قداش عمرك؟ 26. 26. توا رسالة منك انت، احنا قاعدين نمروا بفترة que ce soit في تونس والا حتى في l'Algérie، برشا عباد ما عادش تحب تعرس وتقول لك انا عمري صغير، لا مش توا، مازال بكري. donc باش ت passer message، شنو تقول لهم؟ شوفي، دوك هو موضوع ما نقدرش نلخصه كان في جملة صغيرة والله، بصح نقدم نصيحه، يعني يا اخي الزواج مليح والزواج نصف الدين، والزواج راه عفاف للراجل وللمراة وللناس كامل، وحتى رب العالمين راه وعد: تزوجوا فقراء يغنيكم الله. لكن يقول لك المقولة هذه لا تشري خبز، لا تشري دبش، لا تنجم تفطر، لا تنجم تعمل، لا تنجم تعمل حتى شيء. اما كي يبارك له ربي وياكل ويشبع ويبات ويبقي عليها ربي ستيره من المرض وما تمرضوش ما الحرقة. إيه. اه، كان مش يحرق والولد اعطاه. مشى دبي يخدم عام وعاود رجع والحمد ما لله. كانش باش يرجع مالا. مشى تركيا ثاني مره، خليته راح شافوا سيه ورجع. كي شبع. اما ما نكذبش عليك، انا شوفي من قبل الزواج كانت اموري تعبه الحق وربي، بصح ملي زوجت والله الحمد لله يسر لي رب العالمين في برشا حوايج، في خدمتي، في كلش، والله الحمد لله. اول مرة تجيو بحذانا لتونس ولا مش اول مرة؟ انا اول مرة نجي انا والمدام، مالف نجي وحدي، جيت من قبل. فاميلتي من هنا، عندي فاميلتي هنا، نموت عليها تونس. نجيو للوالد، احنا نقولوا الجزائر وتونس خاوة خاوة وجمعتنا نقولوا برشا حوايج وحاربنا مع بعضنا وكنا قراب مع بعضنا برشا. تونس كما جيتها اول مرة كما توا؟ لا، تغيرت شوي. فايش تغير؟ تغيروا حوايج بزاف، حوايج بزاف في النظام، في الماكله، في الشراب، les hôtels. صعبت المعيشة شوية على التوانسه هاي. mais محلاها تونس، ديما تبقى تونس. اللي جاء اول مرة لتونس وشرب ماها يبقى. والله كاين اللي مات هنا، مات في الكرهبة، fraudeur غير مات عنده جمعتين، مات مسكين في ال volant، 75 سنة مات قاعد، يعني ماهوش accident. تونس سحاره بزاف برشا وهذه. كي نحكيو لا اله محمد رسول الله، نحكيو امور اقتصادية توا، نجيو الجزائر قفزت برشا لتونس، شنو هي السبب اللي يخلي الجزائر، malgré الجزائر وتونس ماهمش بعاد على بعضهم برشا، انت كسايح شنو هي اللي ترى فيه؟ انا النظرة تاعي، الدولة كي تعود حاطه باسطه يدها على الشعب وقايمه به، الشعب ما ينضرش. نهار ترفع الدولة يدها على الشعب وتخلي الحرية بين الناس، تغلى المعيشة وتغلى كلش، parce que الشعب ما يرحمش بعضه. هذه هي. اكيد. هذه هي اللي صارت في تونس. اما تونس مازالت الماكلة رخيصة في les restaurants. شنو هي اكثر ماكله تونسية تحبها كي تاكل؟ عجة مرقاز وربوع الدجاج، والله كل شيء حلو. ماكلتنا حارة، ماكلتكم انتم؟ ومقلوب هذاك تاع الصباح، واش اللي مقلوب كيفاش. OK، كي نسالك سؤال، المدام شنو يعجبها في تونس؟ مازال حنا جينا غير البارح، وصلنا غير البارح. قالت لك اي تقول هي مليحه، ماكلتها، الماكلة تاع تونس بنينه بنينه ياسر، هذه لا نقاش. وين مقرين باش تروحوا؟ هنا في تونس العاصمة برك ما ما كومش تمشيوا لسوسه، بنزرت؟ لا، حاليا مانيش مبروغرامي هكذاك، بصح ممكن. كلمة الختام قبل ما نسكر معاك، شنو هي تقول لزوجتك وباش توعدها؟ باش نوعدها؟ بما اخص انه نهار 13 اوت ما عندوش برشا من يتعدى، هو يوم العالمي للمرأة. المرأة، وش نقول لها؟ ربي يخليها لي ان شاء الله وربي يفضلها، وهذا وش راح نقول لها، والله ما على بالي. الوالد موجود. اسمعي، انا قلت له انت احكم الهجوم والدفاع خليه لي ليا، كيفش ما قدر الله هذا مكان، والحمد لله، وربي ان شاء الله عن قريب راح نولي جد وان شاء الله ربي يجيب الخير، وهذه هي اختي وهذه هي، بارك الله فيك. السلام عليكم. تعيش.